إن الحمد لله الذي أتاح لنا يوم عرفة نحمده تعالى ونشكره على من أنعم علينا بنعمة الإسلام والقرآن، فأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله سيد الأنام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا معشر المسلمين، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. أيها المسلمون، لقد اجتمعت في هذا الأسبوع فضائل متعددة، منها يوم عرفة ثم يوم النحر، هو يوم العيد وأيام الأضحية والتشريق. أما يوم عرفة فيوم شرفه الله وعرفه يوم الغفران والعتق من النيران، وبشر بذلك الرسول صلى الله عليه وسلم أمته بقوله: صيام يوم عرفة إن أحتسب على الله أن يكفر السنة التي بعده والسنة التي قبله. رواه الإمام مسلم. وقال العلماء: هذا لغير الحجاج، فيكره الصوم في ميدان عرفات، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يصم في الوداع. ويكفي لفضل يوم عرفة أن الله تعالى أكمل فيه للمسلمين أحكام دينهم وأتم نعمته من الإسلام، ونبيه خاتم الأنبياء والمرسلين، حيث أعلن سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. يقول عمر رضي الله عنه: والله إني لأعلم المكان الذي نزلت فيه واليوم الذي نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم عشية عرفة في يوم الجمعة. وأما تكبيرات التشريق بعد صلوات مكتوبات في أيامها فواجب علينا، وكلماته جمعا بين الملائكة وخليل الله إبراهيم وابنه إسماعيل ذبح الله عليهما السلام. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، حيث أمر الله به بقوله: واذكروا الله في أيام معدودات، وهي أيام التشريق. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: أيام عيد الأضحى. فمن سنة العيد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم، ولا يطعم يوم الأضحى حتى يصلي. رواه الإمام الترمذي رحمه الله. لذلك عباد الله، أرشد النبي صلى الله عليه وسلم أمته إلى التضحية، وحرضهم على ذلك بقوله: من كان له ساعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. رواه ابن ماجه. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى من التضحية في الأموال والأنفس في سبيل الله عز وجل. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الفرد الصمد، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أفضل من وحد الله وعبده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين بلا عدد. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله في السر والعلن، واحذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، واعلموا أنكم مجزيون بأعمالكم ومحاسبون على أقوالكم وأفعالكم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. هذا وإن الله أمركم في محكم تنزيله بالصلاة والسلام على رسوله، فقال إرشادا لكم وتعليما:
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أولي الفضل الجلي والقدر العلي أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وارض اللهم عن عمي نبيك حمزة والعباس وعن السبطين السعيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعن أمهما فاطمة الزهراء وعن زوجات نبيك الطاهرات أمهات المؤمنين وعن الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أيد الإسلام والمسلمين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة
ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة